عليت لي قلبي جمال، يعني الي يا احكي. ما بعرف شو بدي احكي يعني، بس ما بعرف اذا good news or bad news، بس صاحبك قصي بده يعمل show. شو؟ عرض، عرض، بده يعمل عرض. سيدي يعمل عرض، يعني بيكون اكيد عنده هيك فستان قديم بده يصرفهم. لا معلم، ما هون القصة مو تصاميم قديمة، بده يعمل تصاميم جديدة. لا وشو بطلة العرض ماسة. شلون بده يعمل عرض وهو ما بيشوف وهي مشوهة؟ هلا شلون بده يصمم ما بعرف، بس مشان العارضات قال شو عامل؟ عامل انه حاطط لهم كلهم ماسكات اقنعة مشان ما يبين وشها. يعني فكرة حلوة. لعملك جمال، الفكرة كتير حلوة، يعني ممكن يضرب العرض تبعهم، فهذا بيخلي شغلنا يتأذى كتير، مصيبة. لا يا معلم، معقول يخرب بيتك وانا موجود؟ محلولي، don't worry، ما يكون لك فكرة منوب منوب، اكيد في حل. طب طالما عندك شو الحل؟ قل لي شو رأيك الحل؟ يعني انه الحل اكيد اكيد في حل، بس انه بالضبط يعني ما عم بعرف شو الحل. انت برأيك شو الحل؟ برأيي تنقلها جمال. حاضر. بدك تعملي عرض يا مازا؟ شو حلو، شو حلو العالم تشوف صورتك مشوهة وانت بدك تعملي show.